اهلا بيكم وكل سنه وانتم طيبين. النهارده هنتكلم عن ريلمي 7 و7 برو بشكل مختلف تماما، وهندخل في تفاصيل مهمه جدا تخص الاجهزه دي في مصر. هناخد ريلمي 7 كنموذج نبتدي نشتغل عليه، وهنقدم مجموعه لقطات استثنائيه سواء لاختبار الميه او لتفكيك البطاريه او الجهاز اجمالا من الداخل. والغرض من الاختبار ده زي ما بنحب نأكد كل مرة في أي فيديو بنقدم فيه الاختبار ده، مش إن احنا نشوف الموبايل مقاوم للمية أو لأ، أو إن أنا أديك يعني ضمان تستخدمه تحت المية أو تصور بيه أو يعني تستحمى بيه مثلا أو أي حاجة. الحاجات دي كلها مرفوضة تماما. الغرض إن احنا بنشوف مدى إحكام جودة دمج الأجزاء الداخلية مع الأجزاء الخارجية، لأن معظم التليفونات ومعظم الإصدارات حاليا بتستخدموا طريقة عبارة عن لزق بقى موجود ما بين الظهر نفسه، الظهر اللي أنت بتشوفه الجميل ده اللي بألوان، والفريم الاوسط والشاشه، كل ده ملزوق بطبقات لزق. فبالتالي يعني اختبار الميه معبر عن مدى احكام دمج الاجزاء الداخليه مع الاجزاء الخارجيه. طبعا في مفاجاه ظهرت بعد الاختبار ده، يعني اثناء الاختبار وبعد ما حطيت الموبايل وغمرته في الميه ظهر مشكله في الموبايل ان هو فصل شبكات تماما، وهنوضح بالتفصيل سبب المشكله وايه المكان اللي اتسرب منه الميه، وانا حليت المشكله ازاي وتغلبت عليها ازاي وتعاملت مع المشكله ازاي. مواصفات الريلمي 7 مواصفات تعتبر يعني قياسية واستثنائية جدا، خصوصا موضوع الشحن السريع بقدرة 65 واط للبطارية 4500 ملي أمبير. الشاشة 6.5 بوصة IPS LCD بثقب للكاميرا السيلفي أو دوت ديسبلاي بكثافة بكسلات 405، معنى كده إن هي فول اتش دي بلس بطبقة حماية جوريلا الجيل الثالث، وبتدعم معدل تحديث إطارات 90 هرتز اللي بدأت بيه ريلمي وبتستمر في الإصدار ده. تعتبر حاجة بتدي سلاسة ويعني بتأمنك في استخدام الألعاب لو الألعاب هتدعم ميزة 90 هرتز مستقبلا. شاشة جميلة جدا، شاشة تعتبر من أفضل شاشات الفئة لغاية 5-6000 جنيه. زوايا الرؤية ممتازة جدا، الألوان ممتازة، مستوى سطوع عالي جدا. تعتبر أفضل شاشة حاليا أنا من وجهة نظري تحت 5000 جنيه. طبعا زي ما هو واضح كده من الفيديو اثناء تشغيل الفيديو على الداتا، يعني على بيانات الموبايل على يوتيوب بدقة كبيرة، الداتا فصلت تماما والشبكات فصلت تماما، وادانا رسالة ان الموبايل مفيش فيه شريحة او بدون شريحة. مع تفكيك درج الشريحتين وكارت الميموري بنلاحظ ان هو بدون يعني رابر رينج او جزء مطاطي يحمي الموبايل من العوامل الخارجية او المية او العرق او ما الى ذلك، وبالتالي ده كان سبب في ان حصل تسريب من المنطقة دي للأجزاء الداخلية. وكمان زي برضو ما نلاحظ ان حصل تسريب يعني كبير ما بين مستشعر البصمة والمكان الخاص بيه او الفجوة الخاصة بيه على الإطار على الجانب اليمين. أثناء بقى ما أنا بحاول أخرج المية، خرج كمية مية كبيرة جدا من المدخل ده، ويعني أتمنى إن هي ما تكونش وصلت للمذر بورد أو أثرت على أي مكون من المكونات الداخلية، ولكن حل الموضوع ده بسيط جدا. مجرد ما نفكك بس درج الشريحتين وبنفكك الجهاز ونبص عليه ونجفف المية، خلاص كل شيء انتهى والموبايل رجع طبيعي زي ما هنشوف في اخر الفيديو. ويعني الشبكات رجعت في الموبايل ده رجعت ممتازه بدون اي مشاكل خالص، ولكن انا بوفر عليك المشكله اللي ممكن تحصل وبوضح لك طريقه حلها ازاي. انت لو حصل تسرب من مدخل درج الشريحتين او الموبايل فصل نتيجه تعرضه لسوائل او الشبكه فصلت او ما الى ذلك، يجب ان انت تفك الموبايل وتجففه بطريقه تعتبر سهله وبسيطه. طبعا يفضل الكلام ده يكون في مركز صيانه على اساس ما تغامرش وتبوظ اي حاجه في الاجزاء الداخليه الخاصه بتليفونك. ننتقل للجزء الثاني من الفيديو، وهو طريقة تفكيك الأجزاء الداخلية واستعراض ومراجعة القطع الهاردوير المصنع منها التليفون من الداخل. تفكيك الظهر البلاستيك اللي موجود أو البوليكربونات المرن جدا والخفيف جدا على ظهر الموبايل كان سهل جدا سلس جدا. الحقيقة يعني هو مش محتاج حرارة، ولكن طبعا بناخد الإجراء ده يعني بيسهل أكتر إن هي الطبقات الموجودة طبقات اللزق دي تسهل إن هي تستخرج بسهولة. طبقة الظهر دي طبقة يعني خفيفة جدا وضعيفة جدا زي اللي سامسونج بيستخدمها، وعرضة للخدش والتجاريح بسهولة جدا. مع أول طلع على المكونات الداخلية بنلاحظ حقيقة أنا يعني المنظر ده كده يعني هو تنازل عن إصدارات ريلمي الأخيرة. مفيش طبقة الستانلس ستيل اللي موجودة في الإطار الداخلي الأوسط اللي بتبقى أعلى البطارية واللي بشوفها كتير في أجهزة أوبو، وزمان كانت أجهزة ريلمي بتبقى موجودة فيها الجزئية دي زي ريلمي 3 برو وريلمي 5 برو. طبعا دي نقطة تنازل تعتبر قوية بالنظر لسعر الموبايل لل 4500 جنيه أو ل 4600 جنيه. وأثناء تفكيك الإطار الأوسط أو الفريم الداخلي الحقيقة بحس إن هو يعني خفيف جدا ضعيف جدا بيتفك بمنتهى السهولة. مستشعر بصمة غير مدمج بشكل جيد مع الإطار ده، يعني حاجة غريبة جدا وحاجة مثيرة للتساؤلات ليه ريلمي اختارت التصميم ده. الاطار المتوسط زي ما احنا ملاحظين كده عليه انتنات الشبكه، سواء بقى انتنه الواي فاي او انتنه الشبكه الرئيسيه الخاصه بالجهاز.
دي اطار او نافذة الكاميرات الخلفية الرباعية مع الفلاش، مصنعة بطريقة ممتازة، تعتبر افخم القطع الموجودة في قطع الهاردوير الخارجية الموجودة على الموبايل، لان هو في اطار من المعدن بيحمي مجموعة الكاميرات الخلفية. مجموعة الكاميرات الخلفية هم 4 كاميرات خلفية زائد فلاش. اول كاميرا اللي احنا بنشاور عليها دي هي الكاميرا الالترا وايد 8 ميجا بكسل مع فتحة عدسة f2.3. تاني كاميرا هي الكاميرا الاساسية بدقة 48 ميجا بكسل، فتحة عدسة f1.8. وتالت كاميرا ورابع كاميرا هم كاميرتين 2 ميجا بكسل، كاميرا ماكرو للتصوير قريب جدا، وكاميرا بلاك اند وايت تستخدم في الذكاء الصناعي. طبعا الكاميرا الاساسيه زي ما احنا ملاحظين او زي ما احنا وضحنا ان هي بعدسه متحركه، فبالتالي بتدعم خاصيه الاوتو فوكس اللي مش موجوده في اي عدسه تانية من عدسات الكاميرات الخلفيه او الكاميرا 16 ميجا بكسل الكاميرا السيلفي. نظام الفوكس في الكاميرا الاساسيه الحقيقه محير، بس هو يعني شغال كويس، ولكن في ظروف اضاءه مختلفه طبعا خاصيه الفيز ديتكشن اوتو فوكس بتشتغل، ولكن طبعا يعني مش بتشتغل بسرعه، وهنا الميكانيزم او الحركه بتاعه العدسه نفسها تعتبر بطيئه وتعتبر ما بتستجيبش بسرعه في ظروف اضاءه معينه، والميكانيزم كله الحقيقه ما عجبنيش بالنسبه للموضوع الاوتو فوكس، ولكن هو شغال في ظروف الاضاءه المثاليه، شغال بطريقه مثاليه جدا. طبعا نماذج الصور او جوده الصور الحقيقه يعني اي حد بيصور هيطلع صور ممتازه من العدسه 48 ميجا بكسل الموجوده هنا. وطبعا بالنظر للسعر في كاميرات او في اجهزه بتقدم 64 ميجا بكسل وبتقدم مستشعر قوي جدا من سوني اي ام اكس 686. طبعا مش نقطه قوه اجمالا في الموبايل ده التصوير، ولكنه على المستوى المنافسه يقدر ينافس. لو انت بتعرف تصور تطلع صور نقيه جدا، او تركات المعالجه للصور هتطلع صور ممتازه سواء للسيلفي او للكاميرا الاساسيه 48 ميجا بكسل. الالترا وايد 8 ميجا بكسل هي المعتاده في الفئه دي، مفيش اي مشكله خالص من جودتها او ان هي مثلا تبقى اقل من المنافسين، لا هي على نفس المستوى من المنافسه مع باقي الاجهزه في الفئه اللي تحت 5000 جنيه. بننتقل لجزئيه المذر بورد. المذر بورد هنا يا جماعه تصميمها وتصنيعها يعتبر متقن يعني بشيلد نحاس موجود على المكونات الالكترونيه زي الذاكره وزي المعالج وزي الاجزاء الخاصه باي سي الباور. طبعا هو مش واضح هنا لان في حمايه على الاي سي الباور الخاص بالجهاز ده، وطبعا دي نقطه تعتبر نقطه ناقصه في الفيديو ان انا ما وضحتش نوع اي سي الباور المستخدم في الموبايل. اي سي الذاكره هنا ال 128 جيجا من سامسونج من نوع يو اف اس 2.1، 128 جيجا مع رامات 8 جيجا من نوع دي دي ار 4 اكس، نوع سريع مع الذاكره اليو اف اس 2.1، تعتبر خلطه ممتازه. المعالج طبعا زي ما احنا وضحنا كده الاكواد بتاعته هو ميديا تك هيليو جي 95 12 نانومتر مع معالج رسوميات مالي جي 76. بالنظر بقى لباقي المواصفات وباقي القطع الداخليه بنلاحظ ان طريقه التصنيع هنا تعتبر طريقه جيده في المجمل. في كابل موجود تحت البطاريه خاص بالشاشه، وفي كابل تاني موجود اعلى البطاريه خاص بنقل البيانات والشحن من مدخل الشحن او بوردة الشحن تحت الموبايل للبوردة او المذر بورد او اللوحة الام. طبعا قدرة الشحن هنا تعتبر قدرة كبيرة جدا، محتاجة كابل يكون تقيل وقوي، طبعا ده اللي متحقق في كابل الشحن والشاحن المرفق في علبة الشراء. لما بنخلع على البطارية بنلاحظ ان هي الحقيقة متثبتة بطريقة كويسة، ولاحظت انا على الجانب الشمال وتحت كده في طبقة من الجرافيت تقليل درجة الحرارة. طبعا انا كنت بحاول ان انا اشيلها، وطبعا هي ماسكه كويس جدا وما اتخلعتش بسهوله. تفكيك البطاريه ما كانش فيه اي خطوره الحقيقه، تفكيك بطريقه مثاليه وسهله جدا. وهنا ومن الواضح كده مفيش اي تنازل في موضوع تثبيت البطاريه وامان البطاريه كتثبيت على الهيكل المعدني الداخلي وكتصنيع، حقيقه ممتازه جدا. لاحظت هنا ملاحظه ومفاجاه لطيفه جدا، وجود يعني بايب كده موجود من الجرافيت او طبقة الجرافيت المهمتها تقليل درجة حرارة البطارية او الحرارة الناتجة عن شحن البطاريتين الداخليتين، زي ما هنوضح برضو في اللقطات القادمة. ودي تعتبر اخطر مرحلة في الفيديو، ان انا اخدت قرار ان انا افكك البطاريات دي واشوف طريقة تصنيعها ونوضح الامور دي. طبعا دي التكنولوجيا دي بتتميز بيها مجموعة بي بي كي، وقدمتها في ريلمي وقدمتها في ون بلس، وحقيقة هنا موجودة في الجهاز ده وموجودة في الريلمي 7 برو. تعتبر تقنية متفردة في الفئة المتوسطة، بتسمح بشحن بقدرة 65 واط، تعتبر أرقام عالية جدا وأرقام استثنائية قدمتها لنا ريلمي للمرة الأولى في ريلمي اكس 2 برو. طبعا شيء ممتاز جدا محترم جدا، ناتج عن شغل كتير جدا للR&D أو البحوث والتطوير الخاصة بمجموعة بي بي كي،
تفكيك البطارية كان خطر حقيقة، لان احنا بنتكلم على بطاريتين والمكونات الداخلية مش واضحة بشكل كبير، ولكن طبعا زي ما احنا ملاحظين كده في الاخر بيبان لنا ان هما بطاريتين ببوردة بتلحم على البطاريتين دول، بتلحم الموجب والسالب على البطارية الأولانية والموجب والسالب على البطارية التانية، وبتدخلهم على دايرة مشتركة وقطع حماية للحرارة العالية والفولت العالي أو الأمبير العالي. وكل الأمور دي الحقيقة أمور متأمنة، وأنا واثق تماما إن ريلمي عملت الاختبارات اللازمة لفترة طويلة جدا عشان البطارية تبقى آمنة تماما أثناء الاستخدام. طبعا البطارية حصل على كافة شهادات الأمان الخاصة بالدول أو الأسواق اللي هيدخل فيها الريلمي 7 أو النارزو 2 برو. زي ما احنا ملاحظين الجهاز ده في الهند تحت مسمى نارزو او تحت براند نارزو. وجود البطاريتين بالشكل ده وفي فراغ ما بينهم بيقلل المساحة، وبالتالي هنا بنفقد 500 ملي امبير. يعني البطارية بدل ما يكون ساعتها 5000 ملي امبير بتبقى ساعتها 4500 ملي امبير متقسمة على بطاريتين بسعة 2250 ملي امبير. هنا مجموعة بي بي كي بتتميز ان هي ليها تقنية شحن او ليها بروتوكول شحن معين، سواء الدارت او الفوك. دي طبعا دي حاجة بتبقى مقتصرة على اجهزة ريلمي وعلى شواحن وكابلات ريلمي. يعني اي كابل تاني او اي شاحن تاني بقدرة 33 واط اللي احنا نعرفه او 18 واط هيشحن، ولكن مش هيوصلك لقدرة الشحن السريع جدا ال 65 واط. ده يعتبر شيء مقتصر على أجهزة ريلمي وعلى شواحنها وعلى كابلاتها، وبالتالي انت لو عايز تشحن بقدرة 65 واط تبقى مرتبط بالشاحن والكابل المرفق في علبة الشراء، ومش هتقدر تستخدم أي شاحن تاني يديك نفس السرعة دي. ولكن الموبايل هيشحن، أنا جربته على شاحن بقدرة 33 واط من شاومي، اشتغل بدون أي مشاكل وشحن حقيقة بسرعة مش كبيرة قوي ولكنها بسرعة برضو معقولة. هنتكلم عن ايجابيات الموبايل ده وهنلخص بقى الفيديو من حيث ايجابيات وسلبيات الهاردوير اللي احنا شفناها او المواصفات بصفة عامة. اول حاجة الصوت محترم جدا، سواء السبيكر الاساسية او سبيكر المكالمات الحقيقة شيء محترم جدا. تاني حاجة شبكة عظيمة جدا تعتبر يعني على نفس مستوى اجهزة ريلمي وفيفو واوبو، ان هي شبكات تعتبر بتقدم لك يعني افضل تعامل مع الشبكات بالمقارنة مع باقي المنافسين. شحن السريع جدا يعتبر شيء استثنائي في الفئة دي، ده تالت ميزة. 65 واط تعتبر رقم كبير جدا وممتاز جدا، واحد الامور التسويقية المهمة الحقيقة العظيمة في التليفون ده سواء الريلمي 7 او ريلمي 7 برو. رابع حاجة نوع البانل الخاص بالشاشة، بانل محترمة جدا، شاشة قوية جدا وممتازة وتعتبر من افضل شاشات الفئة المتوسطة تحت 5-6000 جنيه. الميزة الخامسة هو اطار حماية عدسات الكاميرات الخلفية من المعدن، ومحكم بشكل ممتاز مع مجموعة الكاميرات ومثبت وعامل حماية قوية جدا لمجموعة العدسات الخلفية. طبعا دي كانت المميزات الخاصة بالجهاز ده. بننتقل الى العيوب. اول حاجة خامة الظهر اللامع ضعيفة جدا. الاطار الاوسط في الجهاز ده اقل من المتوقع بالنظر للاصدارات السابقة، يعني مش محكم بشكل جيد، وتقفيل مستشعر بصمة سيء جدا مع الاطار ده. نقص الجوانات العازلة على كونكتورات التوصيل الداخلية تعتبر برضو أحد العيوب. ضعف الحماية على مداخل الصوت ومدخل الشحن ومدخل السيم كارد ومداخل الموبايل بصفة عامة. ضعف نظام الفوكس في الكاميرا الأساسية، تقدر تعتبر الموبايل ده بكاميرا واحدة 48 ميجا بكسل وكاميرا الزاوية الواسعة 8 ميجا بكسل. سابع عيب معانا هو عدم وجود مايك إضافي لعزل الضوضاء. في هذا الفيديو حابب ان انا اقدم لكم الخلاصة ورأيي المجمل بقى بغض النظر عن العيوب والمميزات. الموبايل ده محترم جدا، بيقدم لك اكسبيرينس كواليتي فخمة جدا جدا، كشاشة كشبكات كخطين وكارت ميموري كشحن سريع جدا كشكل وديزاين جميل. جزئية حماية الكاميرات بفريم من المعدن تعتبر قوية جدا. بشكركم جدا واتمنى تدعمونا بلايك، ومبروك لكل الناس اشترت، وارجو تشيروا الفيديو ده لاي حد اشترى الموبايل بحيث ان هو برضو يفهم وياخد فكرة تفصيلية عن مكونات الموبايل وياخد فكرة تفصيلية عن خامة التصنيع ومدى تحمل الموبايل للظروف الشاقة اللي تعرض لها أثناء الفيديو. بشكركم جدا وأشوفكم على خير إن شاء الله، وكل سنة وانتم طيبين. السلام عليكم.